اقسم بالله احلى وقت تاكل فيه القشطوطه الصبح بدري. ليه بقى يا معلم؟ تعالى كده، بتبقى القشطوطه لسه طالعه بقالها نص ساعه ومتسقسقه باللبن الساقع، وانت جاي لي كده من الحر دب المعلقه في القشطوطه. حوار وحدوته. خلصت، ما عندهاش وقت تعمل مجهود، تنزل كده على قلبك تسرسح. الله، جامده جدا. ولو حطيت عليها بقى شويه بيستاشيو ولا شويه شوكولاته بلجيكي ولا شويه مكسرات هتبقى في حته تانيه. بقول لك ايه، انا عامل لك بقى حاجه كده، شويه رز بالحليب لسه طالع طازه معمول علشانك. بص بص الكرمشه، لا ده حوار ده بقى، ده قشطه وشارب قشطه ده. بص يا لهوي، دوت بقى معلمي عليه شويه مكسرات شويه ايس كريم. يا نهار ابيض، بقول لك بتاع بالليل حلو، بس بتاع الصبح معمول لك قاعد مستنيك. بص كده بقى، يا نهار ابيض، ده طبق ده قشطه ده ولا رز بلبن ده يا جماعه؟ اقسم بالله حوار والله يا جماعه. شويه مكسرات بس وايس كريم، يا نهار ابيض. تيجي الصبح بدري تحس بحاجه معموله لك انت مخصوص على مقاسك.